العالم مندليف وعلمه. ديمتري مندليف هو عالم كيمياء شهير. ولد عام 1834 في مدينة سانت بطرسبورغ في روسيا. كان العالم مندليف خبيرا اقتصاديا وأستاذا جامعيا، بالإضافة إلى تخصصه في الكيمياء والفيزياء، وتمكنه من 3 لغات هي الروسية والألمانية والفرنسية. اشتهر العالم مندليف باكتشافه الجدول الدوري الذي ينظم العناصر الكيميائية، واستطاع التنبؤ بالخصائص الفيزيائية للكثير من العناصر التي لم تكن قد اكتشفت بعد. وقد تحصل على الكثير من الجوائز والأوسمة والتكريمات لنشاطه العلمي، منها جائزة المحاضر لفاراداي، وجائزة ديبيدوف، ووسام كوبلي، ونشان القديس فلاديمير من الرتبة الأولى. قضى مندليف حياته كلها باحثا ومستكشفا ومعلما حتى وفاته المنية في عام 1907، فيما بقيت قصة العالم مندليف وحلمه حية إلى الآن. إنجازات العالم مندليف. للعالم مندليف الكثير من الإنجازات والاكتشافات في الميادين العلمية والمعرفية، وأشهرها كان اكتشافه في مجال الكيمياء للجدول الدوري للعناصر الكيميائية وترتيبها حسب العدد الذري الخاص بها، وتوزيع إلكتروناتها وخصائصها المختلفة، مما سهل الكثير من العمليات وفسر العديد من التفاعلات. وقد استطاع مندليف التنبؤ بخصائص عناصر أخرى لم تكن قد اكتشفت بعد. أما في المجال الفيزيائي فقد تأكد مندليف من عملية تمدد السوائل التي تتعرض للحرارة وتحديد درجة غليان المادة. وترك العالم الروسي أثره في مجالات أخرى، فقد كان باحثا لامعا في ميادين عدة، منها الأرصاد الجوية والتنبؤ بالمناخ والصناعات البترولية والكيميائية. وقام باختراع البيروكوليديون، وهو مسحوق أشرفت البحرية الروسية على صنعه. لقد قدم العالم مندليف دراسات كثيرة في تلك المجالات، ولا تزال مرجعا معتمدا إلى اليوم، ويصبح العالم مندليف وحلمه واقعا وحقيقة. العالم مندليف وحلمه. يزعم الكثير من المؤرخين والمؤلفين والمراجع والمواقع الإلكترونية أن العالم الروسي ديمتري مندليف قد اكتشف الجدول الدوري الذي ينظم العناصر الكيميائية أثناء حلمه وهو نائم، لكن هذه الرواية لا تمت للواقع والحقيقة بصلة. لقد قضى العالم مندليف أكثر من 10 سنوات من حياته وهو يفكر ويحلل ويدرس العناصر الكيميائية وما تمتاز به من خصائص، إذ إنه لم يكمل تلك الدراسات الكيميائية حتى شهر فبراير من العام 1869. فقد قام بإلغاء زيارة كانت على جدول أعماله إلى مصنع للجبن للعمل كمستشار علمي، وأصر على إكمال عملية ترتيبه للعناصر، حتى إنه رسم الجدول على ظهر التذكرة الخاصة بالدعوة الموجهة من قبل مصنع الجبن. في مساء ذلك اليوم كان العالم مندليف قد انتهى من مسودة الجدول الدوري، والتي شملت 63 عنصر كيميائيا، وقد قام بترك العديد من المواقع الشاغرة على الجدول لعناصر كان قد تنبأ باكتشافها في المستقبل، الأمر الذي لم يتأخر كثيرا. تمت عملية طباعة 200 نسخة من الجدول الدوري للعناصر وتوزيعها على الكيميائيين في أوروبا. هذه الحقيقة تكذب إشاعة العالم مندليف وحلمه، وتظهر الجهد الذي بذله في سبيل الوصول لهذا الاكتشاف الهام.